السلام عليكم. معكم خالد قادي من تراكر جي بي اس. في هذا الفيديو بغيت نقدم لكم نوتر بلاتفورم دو جيولوكاليزاسيون سور بي سي، يعني اللي كتخدموا فيها في البيرو. دونك ملي كتدخلوا هنايا البلاتفورم السيت ويب ديالنا اللي هو tracker.gps.ma. هنايا كاين 3 بوطون، كاين اكسي ديال البلاتفورم بي سي، كاين لابليكاسيون اندرويد وكاين لابليكاسيون ايفون. دونك الا كليكيتو على البلاتفورم بي سي يعطيكم هذا لو لين. في هذا لاكسي هذا هنا كنديروا لوغين، وهنا كنديروا المود باس، وهنا كنبدلوا اللغه اللي بغينا، واش بغينا العربيه ولا فرونسي ولا الانجليزيه. دونك كنطابي هنايا اللوغين، هنايا المود باس، وكندير ريستي كونيكتي باش المره الجايه ملي نبغي ندخل ما نحتاجش نطابي المود باس. اذا وكندخل. بالنسبه للويب فيو، هاد البلاتفورم فلاكسي ديال ليكرون، هنايا كاين هاد لو موني، هنا فيكول، لا ليست ديال لي فيكول اللي عندكم اللي هما هادو، مثلا امال، حمزه، حسن، خالد. هنايا كاين هيستوريك، هنايا كاين لي رابور، وهنايا كاين لادمينستراسيون، وهنايا كاين لي ريغلاج. اذا غادي نشرح لكم انا هاد ليكرون هي الاولى، هاد هاد الخريطه هذه هي الاولى. هنا بالنسبه لا ليست ديال لي فيكول ديالكم كتعطيكم هنايا اللي هما اون لين، يعني مكونيكتين، هما 8. دونك توس 8 اللي مكونيكتين، 8 اللي هما اوفلاين 0 اكسبيري 0. دونك هنايا توس غنجيو مثلا نختاروا شي فيكول، مثلا اون فوا كنختارها كتلوكاليزاها ليا. ها هي مثلا دابا هذه زنقة الإمام القسطلاني، مر السلطان الدار البيضاء، إحدى مكتبات وورقات ملتقى الطالب. مثلا حمزة في كاين سيدي معروف، حسن كاين في سيدي مومن، مثلا هنايا مبارك كاين في أكادير، عثمان مراكش. إذا هكا بالنسبة لهاد الخريطة هادي، حنايا عندنا مجموعة من الخرائط اللي يمكن لكم تختاروا اللي بغيتو. هذا جوجل ستريت، الا بغيت نبدل مثلا ندير جوجل ايبريد بحال هكا، وكنختار الخريطه ديال جوجل ايبريد. شويه الكونيكسيون ضعيفه، ولا كنجي ندير مثلا جوجل ترافيك. جوجل ترافيك ها هو. دونك نتوما بالنسبه للتحكم في ليكرون داكوي، راه عندكم هنا الخرائط، تاخذوا اللي بغيتو كاع هاد الخرائط هادو. اذا غندير جوجل ستريت باش نبقى. اذا كيف كتلاحظوا هنايا عندي هنايا مثلا عثمان، ها هو كيتحرك اون طون ريال. ها هو اون فوا كنكليكي على الطوموبيل كيعطيني ها هو كيتحرك اون طون ريال. هنايا ها هو الموتور اون، يعني خدام، غادي ب 51 كيلومتر في الساعه. وهنا التاريخ، نهار 23/10/2019 مع 12:58. وهنا اللوكاليزاسيون ديالو، الا بغيت نمشي عنده كنكليكي على هاد اللين وكيعطيني جوجل ماب وكنمشي عنده. هنا كيعطيني ليطا دو باتري، هذه الحراره ديال الموتور، وهذا الكونتيتي ديال الغازوال اللي كيكون عنده في الريزرفوار. وهذا كيكون في حاله الا كنا دايرين لو باك ديال اونتي فول غازوال بالنسبه لي كاميون. اذا هذا ما عندوش باك اونتي فول غازوال، هذاك الشيء علاش ما كيطلع والو هنا في الغازوال. اذا كيف ما كتلاحظوا هنايا، هنا هذا الموني هذا كنكبر به وكنصغر. هذا بلان ايكرون، كنحيد بلان ايكرون. هذا كنافيشي به لي فيكول، مثلا الا بغيت نكاشيهم كندير هكا افيشي كاشي. هذه كنكاشي ولا نافيشي لو نون، هي هذه كنلوكاليزي بها.
هذا لو بوطون هذا ديال لي زون. باغ اكزومبل هنا الا كانت عندي شي زون وبغيت نكاشيها كنكليكي عليها وكيكبرها ليا. هذا ديال الجروباج، مثلا هنايا في الرباط وكازا ها هما عندي 3 في الدار البيضاء وجوج في الرباط. هاد ليفي ديال الجروباج عوض ما يبين لي طوموبيل حدا طوموبيل كيعطيني العدد. اذا الا بغيت نديزاكتيفي هذا كندير هكا وكيبين لي الطوموبيلات. اذا الا بغيتو جروباج في لافيشاج جروبي ها هو كنأكتيفيه، ها هو يعطيني دابا كاينين في الدار البيضاء 3، الدار البيضاء 3 والرباط جوج. بالنسبه لهذه ديال لي ميزور، الا بغيت ندير كيلكو ميزور مثلا ما بين نقطه ونقطه كيعطيني الميزور. اذا هذا بالنسبه للافيشاج. هنايا هذا المفتاح ديال السرعه، مثلا غنجيو هنايا وغنكبر وغنشوف هذا عثمان. الا لاحظتوا معايا مثلا هنايا اون طون ريال ها هو عثمان كيتحرك. دونك هنايا هاد لا كولور اللي كنشوف لا تراجي، هاد لا كولور هادي كتعني بانه غادي بواحد السرعه اقل من 40، وإلا كانت هاد لا كولور يعني ما بين 40 و 80، وإلا كان لو تراجي غادي بهاد لا كولور بالزرق مغلوق يعني ما بين 80 و 90. إلا فات 90 كيولي لو تراجي بهاد لا كولور، إلا فات 120 كيولي بالأحمر. إذا هنا هذا فيما يتعلق بلا ليست دي فيكول، وهذه كتعطيني ليطا دو فيكول. مثلا هذه البوزيسيون ديالها، ملي كنختار مثلا دابا هذا ها هو عندي كيعطيني الفيتاس باش غادي اون طون ريال، كيعطيني لونغل، كيعطيني اخر سينيال مثلا نهار 23 10 مع 13 دقيقه وشحال ديال الوقت وهو واقف، ليطا دو باتري اي انسي دو سويت. بزاف ديال لي زانفورماسيون. غنجيو لهاد لو منيو الاخر ديال هيستوريك. هيستوريك هو فيه لي تراجي اللي دارتهم الفيكول في الوقت اللي فات، يعني مثلا في اخر ساعه ولا الساعتين الاخرى ولا البارح ولا في شي وقت اخر. اذا كيعطيني هذا لو منيو هذا، كنختار مثلا كنكليكي هنايا كيعطينا ليست ديال الطوموبيلات. ناخذ مثلا حمزه، هنا كيعطيني المنيو ديال بالي دو طون. بالي دو طون وهو اش من وقت بغيت نعرف، اش من وقت، شنو هي لا دوغي اللي بغيت نعرف. كيعطيني منيو ديغولو هنايا. هنا بغيت نعرف واش اخر ساعه ولا اخر ساعتين فين كانت هاد الطوموبيل، فين كان حمزه، ولا مثلا ايار ولا هاد اليومين اللي فاتوا ولا 3 ديرنيير. ولا كنختار انا بالي دو طون وقت مثلا كناخذ الوقت اللي بغيت مثلا من 4 ل 5. اذا كنجي هنا باش نسهل ليا المأموريه، كنجي ندير مثلا البارح، كيعطيني هاد لو بوطون الاخر ديال دوغي داغي. دوغي داغي هو مثلا لي ستوب، يعني اي بلاصه وقفات فيها الطوموبيل خاصها تعطيني ستوب. انما هاد ستوب شحال الوقت خصو يفوت عاد تعطيني ستوب. مثلا واش اكثر من 5 دقائق، الا وقف شي بلاصه اكثر من 5 دقائق تعطيني ستوب، ولا اكثر من ساعه ولا اكثر من 5 سوايع ولا 30 دقيقه. اذا غنديرو اكثر من 30 دقيقه عادي يعطيني ستوب. ملي كنختار هاد لي زوبسيون كندير ريشيرش صافي. ملي كندير ريشيرش دونك البلاتفورم كتشارجي ليا كاع هذاك التراجي ديالو من السيرفور. وكتافيشي ليا في هاد ليكرون، في ليكرون داكوي سور لا كارت. دونك هذا هو لو تراجي اللي دار مسيو حمزه في البارح، يعني نهار 22 اكتوبر 2019. هنا كتعطيني هاد لونسي الا بغيتي بديت تقرا هاد لو تراجي لاحظتوا. هنا كتعطيني الفيتاس باش كيتقرا، ندير مثلا رابيد او كيبان لكم دابا كيتحرك. هنا كتعطيني لا بروغريسيون، صافي دير لا بروغريسيون. لاحظتوا معايا غادي نافيشي هاد النقط دابا كل
سميتو لو جي بي اس كيبوانتي لينا واحد النقطة هنا. مثلا غنكليك على هاد النقطة، هي دابا في هاد النقطة هادي في هاد الموقع كان غادي ب 22 كيلومتر في الساعة مع هاد الوقت هذا، نهار 22/10 مع 14:28. وهادو كيف ما كتشوفوا هادو لي زالارم كيوصلوا، هاو كيعطي هاد الصوت هذاك، هذا الارم ديال الاكسيد فيتاس بالنسبة ليونس. دونك يونس فات 127 كيلومتر في الساعة. إذا نخلي هذا ونرجع لهاد لي بوان هادو. دونك هنايا هاد البروغريسيون هادو هي كتعطينا لي بوان. غنمشيو مثلا نشوفو هنا، يعني بغيت نسرع لا ليكتور، انا غنجي وغادي نجي هنا وغنجي هنا وغادي نزيد. وهاد لو تراجي هذا كيف ما شرحت لكم، هاد لو موني هو اللي كيتحكم ليا في لافيشاج ديال ليكرون. مثلا دابا هاد النقاط هادو هما لي بوين، دونك كل نقطه كيبوينتي فيها الجي بي اس. اذا الا بغيت نافيشيهم ولا نحيدهم هكا. بالنسبه لهاد بي هي ديال لي ستوب، بغيت نافيشي لي ستوب ولا نحيدهم، ولا بغيت نشوف مثلا لي ستوب ما كنكليك على هاد ستوب وكيعطيني هاد اغيتي شحال ديال الوقت. اذا من نهار 22/10 مع 17:22 حتى ل 18:20، اذا 57 دقيقه ديال الوقت اللي وقف. وما تنساوش هنايا راني ديجا عطيتو بارامتراج انه ما يعطيني ستوب الا فات وقف شي بلاصه اكثر من 30 دقيقه. مثلا الا هبط لي درت ليه غير 5 دقائق غادي يعطيني بزاف ديال الستوبات هنايا. اذا هنايا ستوبات، هنايا هاد هاد ايفينمون، مثلا هذا ايفينمون صافي دير الارم انه اليغ ديباسمون اوغير مع 7. دونك هنايا الارم ان هاد الشيفور هاز الطوموبيل في الوقت ماشي ديال الخدمه. نورمالمون هذا خصو يحط الطوموبيل مع 6:30 وحتى 7 باقي كيستعمل الطوموبيل. اذا ديباسمون اوغير وكاع هاد لي زالارم كيوصلوكم في هاد لو تراجي هذا. وهاد لي زالارم هما هادو، باش نجي نشرح لكم هاد لي زالارم شنو هما. لي زالارم هما هادو. اذا لي زالارم مثلا هادو الاشعار بتجاوز السرعه، هذا اشعار في حاله دخول او خروج منطقه معينه، هذا اشعار بفتح غطاء المحرك، ولا مثلا في حاله الى الارم دي برونشمون دو لاباري جي بي اس. دونك هاد الاشعارات هادو هما هما الاشعارات اللي كيوصلونا هنا، هما دوك الحوادث اللي كيوقعوا في الطوموبيل ولا شوك اكسيدون ولا اي، اذا كيوصلوا علينا. اذا هذا ديباسمون اوفير هنايا هاد كيبقاو يتافيشو عندي في لو تراجي. بالنسبه لا ليكتور دو تراجي كيف ما قلت لكم هنايا كنديروا لا ليكتور نديروا لونسي، كتبقى كنشوف الطوموبيل كتحرك ويمكن ليا في اي وقت ناريتيها هكا، ويمكن ليا نزيد لقدام مثلا هنايا هو رجع نجي حتى الاخر. مثلا اخر نقطه هي هذه، هي مع 9، هي اخر نقطه نجي لاخر نقطه ندير اغيتي مثلا وكنجي لهاد النقطه هذه. بالنسبه لهاد كيف ما كتلاحظوا واحد المساله مهمه عاوتاني، وكتلاحظوا بان هذا لو تراجي هذا فيه الالوان كيف ما شرحت لكم في البدايه. لاحظوا معايا مثلا اذا باش نسهلوا القراءه ديال لو تراجي، لاحظتوا معايا هنا لو تراجي هنا بهذا اللون، بهذا اللون هنا يعني غادي قل من 80 كيلومتر في هذه البلاصه. هنا غادي ما بين هنا اكثر من 80، ما بين 80 و 90. هنا ولا غادي ما بين 90 و 120. ولا لاحظتوا هنا لو تراجي الا فات 120 غادي يولي عندنا لو تراجي بالاحمر. نشوفوا هنا شي بلاصه فيها لو تراجي. اذا في هاد لو تراجي سميتو ما كاينش تجاوز السرعه، ما كاين تجاوز السرعه. وهنايا هذا ستان غرافيك ديال لو فيتاس. كيف ما كتلاحظوا هنايا هو مثلا كيعطيك اعلى فيتاس هو 109 كيلومتر في الساعه نهار مع 9 و 31 دقيقه نهار 23/10.
لاحظتوا معايا مثلا هنايا هنايا كيعطيني هاد لي ستاتيستيك، ومثلا الكيلومتراج ديال اللي قطعاتو عدد ديستونس لا ديستونس اللي ضربات الطوموبيل في هذا الوقت هي هو 120 كيلومتر، ولو طون دو كوندويت 3 سوايع و 53 دقيقة الطوموبيل يعني خدامة كيصوب، و20 ساعة 6 دقائق وهو واقف. دابا هذا بالنسبة ل 24 ساعة، وكيعطيني لا فيتاس مويان هي 34 كيلومتر الساعة، ولا فيتاس ماكسيمال اللي هي 115 كيلومتر في الساعة. وكاين هاد لي زانفورماسيون يمكن لينا نتيليشارجيهم في دي رابور اللي غنشوفوهم في هاد لا روبريك. اذا كنجيو لهاد لو موني الاخر، هاد لا روبريك ديال لي رابور. لي رابور هما كاين بزاف ديال لي رابور اللي كيساعدونا اننا نشوفوا يعني اش داكشي اللي واقع في لو بارك اوتو ديالنا. كاينين لي رابور ديال الغازوال اللي هما في لو باك ديال الغازوال، وكاين هاد لو رابور اللي هو مهم بزاف اللي هو رابور كيلومتريك اللي كيعطيني الكيلومتراج ديال شاك فيكول. اذا كناخذ رابور، كنختار مثلا رابور كيلومتريك، كنختار اش من فيكول، ناخذ له يعني الفيكول مثلا، كنختار لو ديبي ديال لو رابور. وهنا هاد لو رابور كيعطيني بالنهار، مثلا غناخذ من نهار 16 10 حتى اوجوردي 23، وغادي ندير روشيرش. اذا كيعطيني هاد لو رابور هذا، كيعطيني هنا نون فيكول، هنا لا دات نهار 16 10 2019 17 18 19 حتى 24. هنا كيعطيني لا ديستونس اللي ضربات الطوموبيل في هذا النهار. مثلا هذا النهار 16 10 ضربات 114 كيلومتر. وهنا دوغي دو كوندويت هذا النهار هذا 5 سوايع و 47 دقيقة، وهي الطوموبيله مارش. ولا دوغي داغي هنا 18 ساعة و 19 دقيقة، وكيف ما شرحت لكم هنا كيقسم 24 ساعة يعني نهار. اذا 24 ساعة كتقسم شحال ديال الوقت وهي خدامة وشحال ديال الوقت وهي اون افي. هنا لا فيتاس مويان وهنا لا فيتاس ماكسيمال. هنا لا فيتاس ماكسيمال هي 107 كيلومتر. هنا هاد لا روبريك هذه هي ديال لا دوغي مور دي موتور. هذه هي شحال ديال الوقت والطوموبيله واقفه انما الموتور خدام. وهذه كيحتاجوها الشركات اللي عندهم الكاميوات، لانه كاين بعض السائقين اللي كيبقى يخلي الكاميو هو واقف وكيخلي الكاميو امارش، يعني كيضيع المازوت بزاف. دونك هنا كيكونوا بواحد المرات دي شيفر اللي هما تري سينيفيكاتيف، كيبينوا واش هو الشيفور مثلا يعني كيجاري الفيكول ديالو مزيان ولا هو شخص مهمل. يعني بحال مثلا دابا 2 سوايع و 47 دقيقه وهو يعني الطوموبيله واقفه والموتور خدام. دونك هنايا في هذه الحاله هذه شي حاجه سينيفيكاتيف كنشوفوا واش مثلا كان كيشارجي، واش كان في شي مدينه فيها الزحام مثلا في الدار البيضاء وكاين قوه لي ستوب قوه الضوء حمرين وكيبقى بزاف الوقت في الضوء احمر. دونك بزاف الحوايج كتعني هاد كتسهل كتعطينا لي زانفورماسيون كنبدا نشوفوا شنو واقع. هذه ديال الكونسوماسيون هنا كاين كيما كتلاحظوا جوج، كاين كونسوماسيون بار كابتور وهنا كاين كونسوماسيون بار استيماسيون. دونك كابتور وهو ملي كنديروا هذيك لا باليز ديال لونتيفو الغازوال اللي كنديروها في الريزرفوار وكتبدا تعطينا الكونسوماسيون ديال الغازوال من الريزرفوار. دونك هذه كتكون مع لونتيفو الغازوال. وهذه اللي كتشوفوا هنايا هذه ديال كونسوماسيون بار استيماسيون. دونك سي ان كالكولاتور ماتيماتيك اللي كيحسب لينا الكونسوماسيون، سي ان راسيو كيحسب لينا الكونسوماسيون سويت هاد لا ديستونس اللي ضربات الطوموبيل. اذا هذا ضرب 114 كيلومتر، اذا غيكون كونسوما 6 لتر. وهادو ديال الفيتاس لا دوغي ديكسيد فيتاس هادي كتكون في لو باك الاخر، وهذه نومبر داليماج شحال من مره هو كيخدم الطوموبيل. اذا كيف ما كتلاحظوا كل نهار كيعطيني لي ديتاي. نهار 17 دار 123 كيلومتر، 3 سوايع 42 هو
كيسوق كيتحرك 20 ساعة واقف، أعلى سرعة ديالها 111 كيلومتر، الطون مور ديال الموتور اي انسي دو سويت. وبطبيعة الحال هاد لي رابور يمكن ليا نكسبورتيهم هنايا فورما اكسل، وكنجي هنايا وكنحل هاد اكسل، ويمكن ليا نكسبلواتي هاد لي زانفورماسيون في لي طابلو دو بور ديالي. هاد لا روبريك ديال لادمينستراسيون، لا روبريك ديال لادمينستراسيون هادي فيها لادمينستراسيون ديال الكونت ديالي، فيها شي حوايج اللي يمكن لكم تحكموا فيها نتوما، وفيها شي حوايج اللي كنتحكموا فيهم حنايا. دونك هنايا مثلا لا جيستيون ديال لي شوفور، يمكن لكم مثلا ديروا شيفور، لا جيستيون ديال جيوفونس هما لي زون، مثلا الا بغيتو تزيدوا دي زون، هذا لادمينستراسيون. وكاين هاد لا روبريك ديال ريغلاج باغ اكزومبل الا بغيت نبدل مود باس، اذا كندير مود باس ديالي قديم وكندير جديد كنعاودو وكندير اوكي وكيبقى عندي المود باس هنايا. اذا عموما هذه هو البلاتفورم ديال بيسي، بلاتفورم ديال بيسي. وهنا كيف ما شرحت لكم هذا لو باك ديال باك جيستيون دو فلوت، هذا لو باك ديال لا جيستيون دو فلوت هذا.